دونك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تلاميذي الأعزاء. دونك نكملوا السلسلة دي زيكزيرسيس في ليكزيرسيس نيميرو 4. داكوغ دونك وصلنا ليكزيرسيس نيميرو 4. دونك أغلبية قالوا لي أنهم لقاو مشكل في هاد ليكزيرسيس نيميرو 4. دونك إن شاء الله هاد المشاكل كاملين ما غاديش يبقاو. دونك نكملوا لا سيري دي زيكزيرسيس على بركة الله. دونك شنو عندي في هاد ليكزيرسيس؟ قالك اون في مونتي ان كور اس دو ماس ام est égal de 2 كيلوغرام avec une vitesse constante. Donc الجسم غادي يطلع غتبان الكلمات اللي كنقولوا في ليكزيرسيس. Le corps il va monter, le travail du poids il a bien le travail du poids غادي يكون négatif avec une vitesse. قلنا le corps il va se déplacer avec une vitesse 2 mètres par seconde avec l'appareil représenté dans le schéma. Donc هاد l'appareil qu'il va يعني monter ce corps, d'accord. Donc il va faire monter ce corps يعني d'une distance h ما عرفناهاش, d'accord, avec une vitesse de 2 mètres par seconde. Donc هاد la machine كتكون بجوج لي بولي, أو عفوا كتكون من une poulie à deux gorges. Donc la première gorge de rayon R est égale 10 cm, هو هاد la grande gorge, ou la deuxième gorge هي اللي de rayon petit r 4 cm. Donc deux fils F1 et F2 enroulés sur les deux gorges. عندي جوج les fils, le fil اللي qui est lié entre la gorge 2 et le corps S. Et le deuxième fil, on va appliquer avec lui une force F, s'appelle grand F, d'accord. Donc calculer l'intensité de la force appliquée par le fil F1. Donc il y a calculer la force qui fait monter ce corps, calculer de la force, la force appliquée par le fil F1, d'accord. Donc comment on va calculer cette force? Donc باش نجاوبوا على la question, il faut retourner au programme de tronc commun, d'accord. Donc puisque اول حاجه يعني باش نقدروا اول حاجه نقدروا نفكروا فيها هي théorème des moments. théorème des moments شنو كيقول؟ lorsque un corps en rotation en équilibre, lorsque un corps يعني un corps solide S en rotation et en équilibre يعني في حالة دوران en équilibre, d'accord. La somme des moments de toutes les forces, la somme des moments de toutes les forces est égale à 0. Donc خاص يكون الكور يعني en rotation et en équilibre équilibre يعني كنقصدو به هو كيدور, ولكن كيدور avec une vitesse constante, يعني une vitesse angulaire oméga constante. هذا هو l'équilibre. صافقين يعني الجسم راه في حركة, ماشي يعني en repos, ماشي ساكن. مزيان. دونك عندك هنا سيدي, عندك هنا الجسم هاد لابولي ما عنديش عليها شي معلومه ان يعني باش نحسبوا لا فورس ديالها. مثلا شنو هما لي فورس ابليكي على هاد لابولي؟ مثلا هاد لابولي شنو هما لي فورس اللي ابليكي عليها؟ كاينه لا فورس اف, يعني لا فورس ابليكي بار لو فيل اف 1. كاين لا فورس ابليكي بار هاد لو فيل سميوها تي, داكوغ. كاينه يعني كابليكي بار لو فيل اف 2. كاينه اوسي كاين لو بوا ديال سميوه بي بريم, لو بوا ديال الجسم سميوه بي, و لو بوا ديال لابولي سميوه بي بريم. وكاينه لاكسيون ديال لا رياكسيون ديال لاكس دلتا لاكس دلتا حتى هو غادي يطبق واحد لا فورس هي اللي يعني كيبورت لابولي, هي اللي هازه لابولي. دونك كاين 4 لي فورس ابليكي على لابولي. الا جينا طبقنا تيوريم دي مومون, بالنسبه لهادو لو مومون ديالهم غيساوي ليا 0 باسكو il coupe l'axe de rotation. ما تبقى ليا لا فورس اف هي اللي كنقلب عليها, ولو مومون ديال هاد لا فورس تي. دونك هادي غنشوفو كيفاش غادي نجبدوها, داكوغ. دونك برومييرمون قبل ما نطبقوا التيوريم, واش لابولي بعدا واش اون ايكيليبر, واش اون ايكيليبر. دونك هما شنو قالوا لي؟ ان لو كور سو ديبلاس افيك اون فيتاس كونستانت, يعني ان الجسم هو اون ايكيليبر. اون ايكيليبر راه كنقصدو به جوج الحوايج, اما الجسم اون روبو, اما الجسم كيكون اون روبو يعني لا فيتاس ديالو كتساوي 0, واما الجسم عنده لا فيتاس كونستانت. هذا هو ليكيليبر. متفقين؟ خصنا نتفقوا على هاد المساله هادي. مبقاش شي واحد يقول لي يسمع ليكيليبر يصحابو راه يعني لا فيتاس كتساوي 0. لا, ليكيليبر كنقصدو به اما لو كون يعني اون روبو, واما عنده واحد الموفمون ريكتيل يونيفورم ولا روتاسيون يونيفورم. دونك هنا الجسم اس راه عنده فيتاس كونستانت, متفقين؟ ولكن لابولي ما قالوهاش ليا. دونك ولكن بويسك هاد الجسم اس يعني لي افيك سيت
avec cette poulie ou la poulie liée avec ce corps S avec ce fil. Donc la vitesse puisque هذا غادي يتحرك ليا بإن vitesse constante يعني الجسم S راه حتى la poulie automatiquement يتحرك ليا بإن vitesse constante حيت la poulie راه هي المسؤولة عن الحركة ديال الجسم S. دونك مادام أنه كيتحرك بإن vitesse constante يعني la poulie راه هي اللي هي حتى هي راه غادية بإن vitesse constante كدور ليا غير هي عندها une vitesse angulaire constante لأن الموفمون ديالها موفمون دو روتاسيون هو عنده موفمون ريكتيلين عنده une vitesse linéaire constante. دونك غنكتبو ليهم دابا هادشي باش نبينو أن يعني لا بولي يعني اون équilibre. نقولو ليه puisque question numéro 1 puisque le corps S est en équilibre car sa vitesse est constante donc la poulie aussi aura يعني ستكون لديها aura une vitesse angulaire constante نحاول نختصر باش الفيديو ميجيش طويل une vitesse constante donc la poulie sera en équilibre. Donc la poulie sera aussi en équilibre. Donc d'après le théorème كنحاول نزرب عافاكم سمحوا لي لأن إلا كنخطي شوية ما زوينش. d'après le théorème يعني du moment عندنا la somme des moments ديال toutes les forces est égal à 0. D'accord. يعني أن le moment ديال la force F appliquée par le fil qui plus le moment ديال la force T appliquée par le fil F2 plus la force appliquée يعني le moment ديال la force P' poids ديال la poulie plus le moment ديال R. D'accord. L'axe de rotation il est lié à la poulie. D'accord. كيساوي 0. دونك هادو غيساويو ليا 0 بجوج قلنا car P et R coupe l'axe de rotation. أي فورس كتكون كدوز ليا من l'axe de rotation داكوغ راه كيقطع ليا كيكون لو مومون ديالها كيساوي 0 car P coupe l'axe دلتا. دونك باش تفهم نرسم ليك الشكل باش تفهم اسيدي نرسم ليك الشكل. دونك عندي هي لا بولي هادو هما لي دوغورج. دونك لا فورس بي راه كتكون بحال هكا لا فورس بي عندي هي بي كتكوب لاكس دلتا هذا هو دلتا متفقين. ولا فورس اغ مثلا هي هادي هي لا فورس اغ. دونك هاد لي دو فورس الكوب لاكس دو روتاسيون لو مومون ديالهم كيساوي 0. داكوغ. بقات لي هاد لا فورس هادي هي لا فورس تي وهاد لا فورس قلنا هي لا فورس اف سميوها اف. دونك عندي هذا هو الجسم اس. دونك لا فورس اللي غادي تكون لو بوا ديال الجسم اس نسميوه بي. هذا سميناه بي بريم داكوغ. دونك هذا هو الشكل. دونك شنو غادي شنو بقى ليا يعني لو مومون ديال اف بلس لو مومون ديال تي بريم كيساوي 0. اش كيساوي لو مومون ديال لا فورس اف كيساوي هو دونك غادي نختاروا واحد باش لو مومون ديما كنختاروا واحد لو سونس دو روتاسيون. دونك غنختار هاد لو سون اختار اللي عجبني متفقين بحال اختار هاد لو سون هذا متفقين. دونك لا فورس اللي كدور ليا الجسم في هاد لو سون هذا راه غادي تكون لو مومون ديالها بوزيتيف. لا فورس اللي غدور ليا العكس الجسم في عكس هاد المنحى غنديرو ليها لو مومون نيجاتيف. دونك اف كدور ليا الجسم في منحى يعني في عكس المنحى ديال البوزيتيف ديال الروتاسيون. دونك غنديرو ليها موان. دونك فوالا ديستونس دي هي اش لا ديستونس دي هي اللي كتكون اونتر لو مومون دي فورس اش كيساوي
ديال أي فورس كيما كانت كيساوي هو بليس أو موان اف فوا دي. هاد لا ديستونس دي هي لا ديستونس اونتر لا ديريكسيون ديال لا فورس و لاكس دو روتاسيون. دونك لا ديريكسيون ديال لا فورس ديال لا ديريكسيون ديال هاد لا فورس و لاكس دو روتاسيون هو فهاد لوكا هي ار غران ار. دونك غادي دير هي اف فوا ار بلس بالنسبة ل تي بريم تي بريم. او هنا غلطنا في تي الشكل، كاين واحد البتيت ايغور هنايا تي هي دونك جاتني هي ار قلت واه علاش خرجت لنا هي ار. دونك هاد الشكل غنحيدو هاد الشكل هذا. دونك هنايا راه لو فيل دو غادي يكون هنايا. دونك لو فيل دو هو هذا. صافي مزيان رطينا البال ما فينا ما يعاود الفيديو ويعاود يدير المونتاج. داكوغ دونك هادي هي لا فورس تي. دونك هنايا هاد لا فورس تي لا ديستونس بينها وبين هاد لاكس دو روتاسيون هي المسافة العمودية. عقل عليها هي المسافة العمودية. دونك إلا عندك إن فورس بحال هكا راه كتاخد المسافة العمودية لي أونتر لاكس دو روتاسيون. متفقين هاد المسافة العمودية اللي كتكون عمودية على لا فورس أو عمودية على لا ديريكسيون ديالها بالأحرى. متفقين إلا عطاك إن فورس بحال هكا كطول لاكس دو كطول لا ديريكسيون ديال لا فورس وكدير المسافة العمودية هي هادي. دونك فهاد لوكا لا ديستونس تي هي هادي. نتمنى تكون فهمتي المسألة. دونك راه هي المسافة العمودية ماشي على لا فورس على الخط التأثير يعني لا دغوات لاكسيون لا دغوات لابليكاسيون. دونك هنايا تكون عندي هاد تي كدور الجسم في المنحنى الموجب غنديرو لها بلس تي بريم فوا ار. هاد المسافة هادي هي بتيت ار ديال لا كورج الثانية كتساوي زيرو. دونك أنا كنقلب على اف غادي غتساوي ليا هي اف فوا ار أو ناقص اف فوا ار ونصيفطها للجهة الأخرى تولي ليا هي تي بريم. دونك تكون هنا موان صيفطنا لوطخ كوتي تكون هنا موان. دونك اف غتولي دونك غنزيدو موان وهنا موان تولي هي بلس. دونك اف فينالمون تساوي ليا تي بريم فوا ار. هاد ار غتمشي لوطخ كوتي بطبيعة الحال خاصها تنزل لتحت. دونك اف يتيكال هي تي بريم فوا ار على ار. دونك شكون هو الرانكوني هنا شكون هو اللي مجهول عندي في هاد لا غولاسيون. المجهول عندي في هاد لا غولاسيون راه هو هو سميتو هو تي بريم ما عنديش. دونك عندي ار غران ار تي بريم ما عنديش. دونك كيفاش غادي نجبدو سميناها تي بريم. دونك سميناها تي بريم جو سي با امتى سميناها تي بريم. سميوها تي بريم مزيان اسيدي نسميوها تي بريم. هادي سميناها تي بريم ولا فورس الاخرى هادي اللي غتكون هنا شنو هي لا فورس هي لا فورس ابليكي بار لو فيل. هاد لو فيل الثاني اف 2 لو فيل اف 2 هادي تي هي لا فورس ابليكي بار لو فيل على اس. هاد تي بريم لا فورس ابليكي بار لو فيل 2 sur la poulie وهاد تي هي لا فورس ابليكي بار يعني لو فيل 2 sur اس. دونك راه هما بجوجهم كيطبقوا من طرف لو فيل 2 ولكن الاولى كتطبق على لا بولي والثانيه كتطبق على اس. داكوغ دونك هاد تي بريم ما عنديش. هاد تي بريم ما عنديش. دونك كيفاش غادي نقلب عليها غادي نمشي نطبق يعني لو برانسيپ ديال انيرسي على هاد الجسم. دونك بويسك هاد لو كور اي اون تقولي اي اون لو كور اس اي اون ايكيليبر. لو كور اس اي اون ايكيليبر راه قلنا في الحاله الاولى يكون اون ايكيليبر ولا تقول ليه ولا عنده موفمون. متفقين او ان ان موفمون ان موفمون rectiligne uniforme. هاد الستيلو ما ولفتوش ما عرفتش علاش uniforme. d'accord donc d'après le principe d'inertie d'après principe d'inertie P plus T est égal à vecteur nul. عندي دابا P d'accord plus T هاد لا فورس T كتساوي فيكتور نيل. داكوغ يعني ان هاد T كتساوي P كتساوي P. داكوغ يعني ان هاد T كتساوي ام فوا جي. غتقول لي استاذ ولكن شنو علاقة هاد تي بهاد تي بريم. داكوغ دونك هاد تي راه كتساوي تي بريم ولكن بشرط خاصك تقول واحد الجملة باش تبينها للاستاذ. دونك حنا قلبنا على هاد تي منين جبدنا هاد تي جبدناها من بي. متفقين دونك طبقنا لو برانسيپ دينيرسي ولا بروميير لوا دو نيوتن
طبقنا على هذا الجسم اس. داكوغ دونك جبدنا منو تي، وهاد تي باش تقول انها كتساوي تي بريم خاصك تقول ان لو فيل اف 2 est un fil inextensible. Donc et puisque غادي يكون نقولها في l'exercice et puisque le fil 2 est inextensible. inextensible شنو هي inextensible؟ extensible في الاكستونسيبل هو واحد الفيل ما كيتمددش، يعني واخا كيطبق، واخا هنايا راه كاين الجسم اس وتما لا بولي كيبقى كيحافظ على الطول ديالو، دونك الا كان كيحافظ على الطول ديالو ما كيتمددش، دونك لا طونسيون دو فيل كتبقى لا ميم، يعني في لي دو طونسيون ديال تي بريم و تي كيبقاو لي ميم. داكوغ دونك كيكونوا متساويين. دونك تي كتساوي تي بريم. داكوغ donc d'après 1 et 2, de 1 et 2, on obtient un T' كتساوي M fois G. D'accord, donc T' كتساوي هي M fois G. donc نتا دابا تكون فهمتي شنو غادي ندير دابا. غادي نعوضو دابا T' نعوضوها دابا لقينا فيها هي M fois G، نعوضوها في F. دونك F كتساوي سيدي هي قلنا هي تي بريم، و تي بريم كتساوي هي ام فوا جي، دونك هي ام فوا جي فوا ار سور ار. دونك نشوف المعطيات شنو عندي. ام 2 كيلوغرام فوا جي 10 فوا ار 4 سنتيمتر فوا سور ار هي 10 سنتيمتر. ما غاديش نحول السنتيمتر المتر، غنخليه هو غنختزل به. دونك 10 تمشي ليا مع 10 تبقى ليا 2 فوا 4. دونك اف نمبليك ان اف ايتيغالا 8 نيوتن. D'accord. Donc deuxième question قال لي سيدي. دونك نشوف نقرا الكيسيون الاولى بعدا واش جوست نسيت شي حاجه. ما نسيت والو صافي. قال لي calculer la densité de la fil يعني la force F. donc قال لك question numéro 2 calculer le travail et la puissance du poids du corps S متفقين سموه P et le travail ou le puissance عاوتاني ديال la force F de la poulie lorsque la poulie effectue un tour complet. يعني فاش كدير la poulie un tour complet. d'accord. donc هذاك لو طرافاي ديال لو بوا ديال الجسم كينتقل بواحد المسافه h، المسافه h ولا AB. d'accord ما عليناش. دونك لو طرافاي ديالو قلنا غادي يساوي ليا في هذا لوكا هو موان ام جي اش. دونك حنا خاصنا نعرفوا هاد لا ديستونس اش شنو كتساوي. المشكل عندي دونك علاش درت موان، لان الجسم كيطلع، قلنا لوغ دون مونطي فاش كيطلع لا كورال كنديرو موان، فاش كيكون نازل لو طرافاي دو بوا كيكون ريزيستون كنديرو، كيكون يعني كيكون موتور كنديرو بلوس. دونك هادشي راه جديتي معايا يعني في الكور. داكوغ. دونك لو طرافاي دو بوا دونك هنايا اش هي اللي علاش غنقلبو اش هي اللي ما عرفش كيفاش شنو هي المسافه باش ننتقل ليا الجسم فاش فاش لا بولي دارت يعني ان تور ديال اش ديال دارت ان تور ان اونغل ديال ان تور. صافي بينا نقولوا ان يعني دارت ان اونغل ديال ان تور، يعني دلتا تيتا هي ان تور. دونك هاد الجسم فاش كينتقل غنعاود نرسم الشكل هنايا باش تفهم. الجسم فاش كينتقل هاد لا بولي راه يعني اونغولي سيغ هاد لا غورج هادي. داكوغ. دونك الا خديتي مثلا ان بوين من هاد لو فيل هذا، من هاد لو فيل اف 2، يعني il se déplace de la même distance. متفقين؟ يعني فاش الا خدينا واحد لو بوين يعني من هاد لو فيل، الا خدينا ان بوين من هاد لو فيل هذا، المسافه باش ينتقل هاد لو بوين هي المسافه باش كينتقل واحد لو بوين هنايا. مثلا نشرح لك باش تفهم. ناخذ مثلا واحد لو بوين هنايا، مثلا ناخذ هاد لو بوين نيت اللي كاين هنا، لو بوين دابليكاسيون بوين ا، وناخذ واحد لو بوين تا هو كينتمي للخيط سميوه بوين سي، كينتمي للخيط وكينتمي لا غورج. متفقين؟ كينتمي للخيط وكينتمي لا غورج. فاش هاد لو بوين ا
هاد لو بوان ا ينتقل لواحد لا ديستونس تقريبا مثلا من هنا حتى لهنا، هاد لا ديستونس هادي داكوغ نسميوها حنايا مثلا بتيطاش ولا نسميوها اش بريم. هاد لا ديستونس باش ننتقل هاد لو بوان ا من هنا حتى لهنا، يعني الجسم راه طلع للفوق، وهاد لو بوان ا راه انتقل هاد لا ديستونس اش بريم من هنا حتى لهنا. هاد لو بوان سي حتى هو غادي يقطع لا ميم ديستونس. دونك علاش؟ لانهم بجوج كينتميو لنفس الخيط. دونك هذا فاش ننتقل بجوج كينتميو لنفس الخيط، ما يمكنش ان واحد لو بوان ينتقل بواحد لا ديستونس والاخر ينتقل بديستونس مختلفه، دونك كينتقلوا بلا ميم ديستونس. دونك هذا انتقل بهاد ديستونس اش بريم حتى هذا انتقل بواحد لا ديستونس اش بريم من هنا حتى لهنا. متفقين؟ دونك يعني اش هاد لا ديستونس هادي نقدر نحسبها من هنا. داكوغ، هاد لا ديستونس نقدر نحسبها من هنا، يكفي نكون عارف لونغل يعني الغايون ديال هاد السيركل، ونعرف لونغل اللي دار هاد لو بوين هذا. داكوغ، دونك اش قالوا لي ان هاد لا بولي دارت ليا بواحد لونغل ديال تيتا ديال ان تور اللي هو دو بي. داكوغ، يعني سوا لا غورج الاولى لا غورج الثانيه بجوجهم راه كيدوروا بنفس الزاويه. دونك هنا هاد لا بولي فاش دارت ليا بدو بي، داكوغ، ان بوين من هاد لو فيل اللي اونغولي هنايا، شحال المسافه اللي قطع؟ المسافه اللي قطع هي اش شفناها في الدرس الاول، هي دلتا اس كتساوي هي الغايون في دلتا تيتا. بشويه عليا استاذ، راك زربتي عليا، ما زربت عليك والو. دونك ها هي اي بوين ننتقل بواحد لا ديستونس من هنا حتى لهنا، مثلا ننتقل بواحد لو بوين ا واحد لو بوين بي، هاد لا ديستونس هادي كنا سميناها في الدرس الاول دلتا اس لا بتيت كورفيلين، كتساوي هاد الغايون اللي عندك هنا، الغايون اغ اللي عندك هنا في لونغل اللي في هاد لونغل اللي كيشوف فيها دلتا اس، دونك هاد لونغل دلتا تيتا. دونك حنا بغينا نعرفو هاد المسافه اللي انتقل بها الجسم، يعني اش، يعني من لو بوين ا لو بوين بي. لا ميم جوج غنعتمدو حنا على لا بتيت بولي، لا بتيت غورج. متفقين؟ لا بتيت غورج لان هي اللي مرتبطه بلو فيل اف 2. دونك نتمنى تكون يعني فهمتي لاستيوس فين كاينه. دونك هنايا هاد لا بولي انتقلت من هاد لو بوين، يعني هاد لو بوين انتقل بواحد لا ديستونس اش، لا ميم شوز انتقل لا ديستونس اش. غنطبقو هادشي على ليكزيرسيس ديالنا. دونك هاديك اش في الواقع راه كتساوي هي دلتا اس كتساوي هي اغ بتيت اغ في دلتا تيتا. دونك بلا ما تسولني علاش درت بتيت اغ، راه باينه. داكوغ، لان ما درناش غونتيغ لان هاد لو فيل راه كيدور على لا بتيت غورج، يعني هاد لا غورج الثانيه هادي، هاد المجرى الثاني كيتسمى المجرى الثاني. داكوغ، دونك يعني غنديرو بتيت اغ، لو ان لو فيل كيدور على هادي راه غنديرو غونتيغ فوا دلتا تيتا. الزاويه باش دارت هاد لابولي دونك هي دارت بجوج بي. دونك اش كتساوي سيدي اغ هو قلنا 4 سنتيمتر. 4 سنتيمتر ما خاصكش تخليها بالسنتيمتر، نضربها في المتر، نضربها في 10 أس ناقص جوج تحويل المتر، نضربها في دو بي، ان تور هو دو بي. دونك اش ايتيغال، دونك هي 4 فوا 10 على بويسونس موان 2 فوا جوج شيفت بي. دونك هي 0.25، 0.25 ولا 251 متر. المهم خليتيها بالمتر مزيان، حولتيها للسنتيمتر مزيان ماشي مشكل، من الاحسن تخليها بالمتر. دونك هادي هي ديستونس اش. باقي حنا هنا ما غرضناش نحولها بالسنتيمتر لان غادي نحسبوها في لو طرافاي، لو طرافاي كنخدمو بالمتر. دونك لو طرافاي دو بوا كيساوي هو ناقص قلنا ام جي اش، دونك كيساوي هو موان لا ماس قلنا هي 2 فوا 10 فوا 0,251. دونك جوج فوا 2 فوا 10 فوا 0، دونك هي 5,02. لو طرافاي يساوي موان 5,02 جول، منساش موان. دونك لو طرافاي سي ان طرافاي اش ريزيستون. دونك كيسيون نيميرو قال لي كالكولي لا بويسونس. دونك بالنسبه للمده الزمنيه، المده الزمنيه هنايا ما عطاوهاش ليا، عطاوني لا فيتيس. دونك مادام ما عطاونيش انه ما عطاونيش المده الزمنيه، كنعرفوا ان لا بويسونس كتساوي هي لو طرافاي على دلتا تي. دونك هاد لا ريلاسيون ما عطاونيش هنا لا ديوغي، دونك غادي نفكر لا ريلاسيون الثانيه بي كتساوي ديال لو بوا كتساوي هي يعني لا فورس فوا في بصفه عامه. متفقين؟ دونك لا فورس اللي عندي هنا لو بوا يعني لا بويسونس كنرمز لها بحال هكا كنرمزو ليها كتساوي هي لا فورس اللي كنهضرو عليها هي بي فوا الفيكتور فيتيس.
داكوغ. دونك عندي هنا الجسم نازل والكور كيطلع للفوق، عفوا لو بوا نازل يعني فيغ لو با، و الفيكتور فيتاس راه ديما غادي مع لو سونس دو موفمون، غادي مع لو سونس دو موفمون. الفيكتور فيتاس كيكون بحال هكا طونجونسيال للمسار، طونجونسيال لا تراجيكتوار، وغادي في لو سونس دو موفمون، الجسم راه طالع، متفقين؟ دونك هنا بي و في راه بيناتهم شحال لونغل بي، دونك لا بويسونس كتساوي هي بي فوا في في كوسينوس الزاوية اللي بيناتهم هي بي، دونك هي ناقص شنو هي بي؟ هي ام فوا جي، ام فوا جي فوا لا فيتاس في، وقلنا كوسينوس بي كيساوي ناقص واحد، دونك هي ناقص جوج في 10 لا فيتاس هي جوج، دونك لا بويسونس كتساوي هي ناقص 40 واط. دابا قال لي سيدي كالكولي لو طرافاي ديال لا فورس اف، متفقين؟ دونك هنا طربت البال، لا فورس اف هنا طبقنا في لو طرافاي دو بوا كنحسبو ب ام جي اش، ولكن لا فورس اف هنا باش تحسبها هنا اش قلنا مطبقة على واحد الجسم اون روتاسيون، لا فورس اف مطبقة على واحد الجسم اون روتاسيون، يعني هاد لا فورس اف اسيدي راه خاصك ترد البال انها راه غادي تخدم لا غولاسيون ديال لو طرافاي اش في لوكا ديال الغوتاسيون. شنو هي لا غولاسيون دو طرافاي في لوكا ديال الغوتاسيون؟ هي لو مومون ديال لا فورس فوا دلتا تيتا، لو مومون ديال هاد لا فورس، لو مومون ديال هاد لا فورس دونك درنا ليه حنايا قبيله شنو درنا ليه بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ درنا ليه نيجاتيف بحال داكوغ، دونك درنا ليه نيجاتيف لان درنا لو سونس بوزيتيف هو هذاك ماشي مشكل، دونك لو مومون نيجاتيف، دونك لو مومون ديال هاد لا فورس هو اف، قلنا في لا غايون فوا دلتا تيتا، داكوغ فوا دلتا تيتا. دونك كان علينا من الاحسن نديرو يعني لو سونس بوزيتيف هاد لو سونس، متفقين باش يبان داكشي منطقي، داكوغ، لان لا فورس اف يعني كتجر ليا الجسم، كتجر ليا الجسم هي اللي يعني كتعاوني في لو موفمون، ولكن حتى انت راه كتعاون في لو موفمون، داكوغ، حتى كتعاون في لو موفمون. المهم حنا ما كيهمناش هنايا، ماشي مشكل سوا درتي لو سونس بوزيتيف في هاد لو سونس ولا في هاد لو سونس ماشي مشكل، داكوغ. دونك لاننا مجموعه مدروسه، لو سيستيم هو لا بولي ماشي هو اس، داكوغ هو لا بولي، دونك لا بولي، دونك حنا راه هاد لي دو فورس على حسب لو سونس بوزيتيف اللي اختاريتي، داكوغ. دونك هنا موان سميتو، دونك عندي هنايا موان، قلنا اف شحال كتساوي لقينا فيها قبيله، اف اسيدي شحال لقينا فيها 8 نيوتن، 8 نضربها في 10 سنتيمتر في 10 لا بويسونس موان 2، نضربها في 2 بي، نضربها في 2 في 2 بي، داكوغ. 8 فوا 10 فوا 10 لا بويسونس موان 2 يعني في شيفت 2 بي، دونك est égal moins 5,02 joule, d'accord, moins 5,02 joule. دونك نكملو بالنسبه dernière partie قالوا لي لا بويسونس ديال هاد لا فورس، داكوغ، لا بويسونس ديال لا فورس اف. دونك بالنسبه لا بويسونس ديال لا فورس اف، دونك هنايا باش نخرجوا هاد لا بويسونس ديال لا فورس اف، هاد لو طرافاي ديال لا فورس اف شنو خرج ليا كيساوي تقريبا لو طرافاي ديال لا فورس دو بوا، هذا كيتيغال موان 5,02 وهذا يتيغال موان 5,02. دونك بجوجهم هادي دو فورس يعني كيكونوا في لا ميم طون في لا ميم دوغي، دونك لو طرافاي دو بوا حتى هو، دونك بويسك هادو عندهم لي ميم طرافو، داكوغ، بويسك هاد لي دو فورس عندهم لي ميم طرافو، دونك بطبيعة الحال وداروهم في لا ميم دوغي بطبيعة الحال، دونك غادي تكون عندهم امش لا ميم بويسونس، داكوغ. دونك بويسك دبليو بي est égal à WF, d'accord, donc
la puissance ديال P est égale à la puissance ديال F. Tout simplement كتساوي ناقص 40 watts. Donc هذا هو l'exercice, d'accord. Donc j'espère تكونوا فهمتوا مزيان هذا l'exercice. Donc بالنسبة إن شاء الله l'exercice numéro 5 اللي غادي نديرو. Donc l'exercice 4 اللي غنديرو إن شاء الله هو هذا، d'accord. Donc تبعوا لي séries d'exercices وإن شاء الله راه ما يكون عندكم حتى مشكل في لو travail، d'accord. Donc à bientôt، نتلاقاو إن شاء الله في فيديو جاي. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.